okay، طبعا هي ولا مرة اني مغنيه ولا مره، يعني هاي بس بيناتنا. اي، بس هسه من سمعتني انت قلت لا، خلينا نسويها هذه برا الفاصل. حلوة كلش، اي، يلا بينا نبدي. ولا متخيله نفسي فد يوم حغني. لا، انت ممثلة لا غبار على هذا الموضوع، فلازم تغنين. okay، ممكن. اي. يلا حجربها. يلا نجرب. حنبدي باصاله، okay؟ يلا، حلو. العالم صدقوا انه صوتي حلو، بس لا لا لا، خلينا اسفه استاذ ضياء. راح تقضيها بس اسفه، نسمع. okay، خليني نسمع. يلا. يا مجنون مش أنا ليلى ولا بنسمة هواك ميلة، يا مجنون مش أنا ليلى ولا بنسمة هواك ميلة. صوتي ده يرجف. عايزني أقول بحبك بحبك بس مش قايلة، يا مجنون. حلو. ضياء باش. لا لا. صوتي ده يرجف، okay. عوف التقييم، سمعينا غير شيء. نسمع مريم فارس، ما حافظتها كلش بس حدندنها انه. يلا دندن. انا ليك روحي ليك، خدني ليك سيبني عايشة بهواك، العينين احلى ودوق الحياة كلها ما تحلاش الا فيك، سيبني عايشة بهواك. ايوه، ما اعرف، اني ما اعرف، بس هو يلا. اللي حلو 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 حلو. ما حلو، وين اكو لا. حلو؟ لا، حلو، هو تقليد وانت ممثله. okay. تقلدينها بطريقة تمثيليه. okay، إيه، ممكن. دالي العراقيه. اي. دالي. انت وربك صوت ما دا يطلع، كلش خجلانه ودا ارجف والله العظيم. يلا حتى ما أرجف. اعفينا عن دالي. يلا، okay. خلاص، اكيد. okay. شكرا.